السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناتكم في فيديو جديد. خوتي اللي مازال مشتركش في القناة يشترك في القناة ويفعل الجرس باش يلحقوا له الفيديوهات هو الاول، وخبطونا j'aime للفيديو باش تدعموا نزيد تجيب لكم سيارات افضل وباسعار افضل. واللي راه يحوس على اي نوع من السيارات يحطها في تعليق وانا راح نديرها في الفيديوهات الجايين. بلا ما نطول عليكم خوتي خلونا نبداو. كيما راكم تشوفوا انا نجيب لكم Seat Ibiza Folie année 2012، moteur essence 1.4، 85 chevaux، la boîte manuelle، مشيه 233 الف، couleur blanche. مولاها قالك ساوموني 108 وماشي بعيدة بزاف. السيارة راهي من ولاية البويرة. رقم الهاتف 0540622632. عندنا بيجو 207 Sportium année 2010، moteur essence 1.4 VTI، 95 chevaux، la boîte manuelle، مشية 226 الف، couleur gris argent، فيها climatisation، l'ABS، USB، direction assistée، phares antibrouillard، vitres électriques. مولاها قالك فيها raccord في l'arrière، نبيع ولا نبدل. سوموه 70 مليون وماشي بعيدة بزاف. السيارة راهي ولاية البويرة. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 0774553711. نروحو البيجو 301 Access année 2014، moteur essence 1.2 VTI، 62 chevaux، la boîte manuelle، مشية 123 الف، couleur blanche، فيها climatisation، l'ABS، l'USB، direction assistée، rétroviseurs électriques، phares antibrouillard، alarme feu jour، vitres électriques. مولاها قالك فيها raccord صغير برك، suspension 10/10. السيارة ما شاء الله كيما راكم تشوفوا خاوتي. سوموه 81 مليون وماشي بعيدة بزاف. السيارة راهي من ولاية Alger. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 0560572270. الناس اللي سقساوني على gris étoile، راني نجيب لكم حبة شابة بزاف خاوتي. Année 2012، moteur diesel 2.0 TCe، 150 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 206,000، couleur blanche، فيها climatisation، l'ABS، l'USB، direction assistée، phares antibrouillard، alarme jantes alliage، vitres électriques. مولاها قالك سوموني 80 مليون وماشي بعيدة بزاف، قالكم عيطولي ونساعدكم. السيارة راهي مولاية سيتيف من عين الكبيرة بالضبط. رقم الهاتف 0667703761. مازلنا في les affaires خاوتي، غادي نجيب لكم Picanto Pony année 2010، moteur essence 1.2، la boîte manuelle، ماشية 190,000، couleur gris compagnie، فيها masque avant، raccord في ال porte-avant. مولاها قالك الموتور 10/10، ما يسخن ما ينقص. طالب فيها 77 مليون، prix fixe هادي خوتي، ما فيهاش مساعدة. اللي عجبته يعيط لمولاها. السيارة راهي ولاية قسنطينة. رقم الهاتف 077113588169. بما ان القناة تهتم بالزوالي بشكل خاص، نجيب لكم السيارة تاع الزوالي. عندنا بيجو 206 année 2006، moteur essence 1.4، 75 chevaux، la boîte manuelle، couleur gris. مولاها قالك الموتور 10/10، ما يسخن ما ينقص، روح به وين حبيت. سموه 52 مليون وماشي بعيدة بزاف. عيطولو خوتي ونيغوسيو معاه وان شاء الله تكون السيارة تاع الزوالي. السيارة ولاية سيتيف من العلمة بالضبط. رقم الهاتف 0664328515. نروحو ل Chery QQ année 2013، moteur essence 0.8، 38 chevaux، la boîte manuelle، مشي 194,000، couleur noire. السيارة نقية وشابة ما شاء الله كيما راكم تشوفو خاوتي. السيارة ما فيهاش صبيغة، zéro zéro peinture. مولاها قالك سموني 57 مليون وماشي بعيدة بزاف. السيارة راهي مولاي تيارت. رقم الهاتف 0782097726. نروحو لمحبوبة الجماهير، سيارة الزوالي، سوزوكي ماروتي 800 année 2012، moteur essence 0.8، 47 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 100,000، couleur gris argent. مولاها قالك الموتور ما يسخن ما ينقص، روح به وين حبيت. السيارة شابة ما شاء الله كيما راكم تشوفو. سوموه 40 مليون. السيارة راهي ولاية تيبازا. رقم الهاتف 0662522509. عندنا هيونداي اكسنت GLS année 2012، moteur essence 1.5، 81 chevaux، la boîte manuelle، مشي 360,000. مولاها قالك سوموني 88 مليون، ماشي بعيدة بزاف هادي، 89 90 مليون يبيع خوتي. اللي عجباتو يتواصل مع مولاها وينيغوسي معاها. السيارة راهي مولاية المسيلة. رقم الهاتف 0668928689. الناس اللي سقساوني على بيجو 406، راني جبت لكم حبه شابه بزاف خوتي، année 97، moteur diesel 1.9 TDI، 90 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 345 الف، couleur vert bouteille. مولاها قالك الموتور ما يسخن ما ينقص، كلش فيها يمشي مليح، طالب فيها 70 مليون، négociable، فيها مساعدة. قالكم عيطولي ونساعدكم. السيارة راهي من ولاية بجاية، رقم الهاتف 0775390759. نروحو لنيسان ميكرا، année 2013، moteur 1.2 essence، 98 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 123 الف، couleur blanche، فيها climatisation، l'ABS، l'ESP، direction assistée، jantes alliage، vitres électriques. مولاها قالك الموتور 10 على 10، فيها raccord في المالا. طلب فيها 85 مليون، prix fixe، اخر كلمة هادي خوتي. السيارة راهي ولاية وهران، رقم الهاتف 0770147729. الناس يسقساوني على ميغان 2، راني جبت لكم حبة شابة بزاف بزاف خوتي. عندنا ميغان 2 Extrême، année 2008، moteur diesel 1.5 dCi، 105 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 236 الف، couleur noire، فيها raccord في les deux ailes arrière. مولاها قالك ساوموني 86 مليون وماشي بعيدة بزاف. السيارة راهي ولاية المدية، رقم الهاتف 0661920852. الزوالي اللي حاب يخدم، انا نجيب لكم DFN، année 2013، moteur essence 1.1، la boîte manuelle، فيها climatisation، direction assistée. مولاها قالك ساوموني 54 مليون، ماشي بعيدة بزاف. السيارة راهي مولاي تيارت، رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 0779052306. نروحو لأوبل كورسا، année 2009، moteur essence 1.2 6 V، 75 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 300 ألف، couleur gris، فيها climatisation، l'ABS، l'ESP، direction assistée، vitres électriques، فيها raccord في les deux ailes arrière. مولاها قالك الموتور 10 على 10، ما يسخن ما ينقص، روح بيه وين حبيت. طال فيها 70 مليون، prix fixe، آخر كلمة. قالك اللي عجبته يتواصل مع مولاها. السيارة راهي ولاية بومرداس، رقم الهاتف 0559475677. عندنا شيفرولي سبارك لايت LS، année 2011، moteur essence 1.0، 68 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 160 الف، couleur noire. مولاها قالك موتور 10 على 10، suspension مليحة، سومو 68 مليون وماشي بعيدة بزاف. هادي affaire تاع 70 مليون يبيع خاوتي. السيارة راهي ولاية جيجل، رقم الهاتف 0556193383. نروحو لرونو سينيك، année 2002، moteur diesel 1.9 dCi، 105 chevaux، la boîte manuelle. مولاها قالك موتور 10 على 10، السيارة شابة كيما راكم تشوفو ما شاء الله، سومو 65 مليون. السيارة راهي ولاية المسيلة، رقم الهاتف 0658119329. نروحو ل MG 350 Confort، année 2012، moteur essence 1.5 16 V، 105 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 250 الف، couleur noire. مولاها قالك السيارة 10 على 10، الموتور مليح، ما ينقص الزيت ما يسخن، طل فيها 105، prix fixe، آخر كلمة. السيارة راهي من ولاية Alger، من بن عكنون بالضبط، رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 0781516876. نروحو لسيارة الزوالي، رونو كليو A، année 94، moteur diesel 1.9، 65 chevaux، la boîte manuelle، couleur blanche. مولاها قالك الموتور مليح، يمشي 10 على 10، اللي عجباتو يعيط لمولاها وان شاء الله تكون كسيبة تاع الزوالي. السيارة راهي ولاية Alger، رقم الهاتف 0556745227. نروحو لفيات بانتو كلاسيك، année 2009، moteur essence 1.2، 60 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 180 الف، couleur noire. مولاها قالك فيها raccord في زوج بيبان و la malle، الموتور 10 على 10، ما يسخن ما ينقص، روح بيه وين حبيت. مولاها طلب فيها 67 مليون، prix fixe، قالك اخر كلمة، اللي عجبته يتواصل مع مولاها خاوتي. السيارة راهي من ولاية تيبازا، رقم الهاتف 0657760812. خوتي اللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك في القناة ويفعل الجرس باش يلحقوا الفيديوهات هو الاول، باش تلحقوا على les affaires نتوما الاولين، وخبطوا لنا j'aime للفيديو باش تدعموني نزيد نجيب لكم سيارات افضل وباسعار افضل. واللي يحوس يبيع السيارة تاعو يتواصل معايا في الانستغرام وانا راح نديرها له في القناة. رابط الانستغرام راح تلقاوه اسفل الفيديو في صندوق الوصف. والى هنا نكون قد وصلنا لنهاية الفيديو خوتي، اتهلاو في رواحتكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.